انا باش نعطيك اسم هوني في الورقة هذيا، قل لي شنو علاقتك بيه قبل ما تقول لي الاسم، ومن بعد نحكيو اشاعة ولا مش اشاعة. تفضل سي محمد الجبالي. اي انا كنت ننتظر السؤال هذايا. لا، شنو هي ساعة هو السؤال؟ هك كنت انتظروا السؤال، قلت اي شنو هو معناها؟ الاشاعة شنو؟ اشاعة شنو؟ حقيقة العلاقة العاطفية اللي تجمعك. عاطفية؟ عاطفية اي. لا ماهيش عاطفية. قصة الحب. ماهيش حب، اصدقاء واصحاب منذ سنوات. عشق. لكن قصة عشق. لا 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 لا، اصحاب لدرجة تصاور وفيديوهات يهبطوا هكا ويدوروا. لا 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 عشق لا حب، صداقه، اصحاب منذ سنوات. peut-être يمكن خاطر الفترة الاخرانية تكررت، جاء رمضان وسهريات ومنا معناها بعض كثرت الظهور كثر. اي لكن لا لا ما فما شيء، لا ما فما شيء. تقول شكون الاسم؟ هي ما هي تكررت خاطر معناتها نجله الفنانة نجله الفنانة نجله اللي نسلموا عليها ونحيوها. نجله نسلموا عليها نجله تو هكا، نجله تو ريت اكيد هي وصلت لها كيما انا وصلت الحكاية. لي اصحاب عندنا سنوات وبلغتنا احنا بالحق نجله رجاله capable. الناس c'est vrai كي تشوف تكررت يمكن في سهرتين ثلاثة اللي جاوا بطبيعتهم باش جاوا رمضان منهم عرس. يساعدك هكايا شوية اشاعات تمشي محمد الجبالي. والله مش من النوع نتاع الاشاعات. كل ما هو حب اشاعة محمد الجبالي. مش لا انا مش من نوع لا buzz لا اشاعات، معناها مسيرتي ظهر لي عملتها بعيد على فما ناس تخلقها وتعمل لها تجري لها، فما حاجات انا جاتني كيكة بطبيعتها، معناها les buzz ولا اللي صار وذو ماهيش نتاع buzz ولا اشاعة. وحدهم يجي وحدهم يجي.